هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. مرحبا بكم في حصتكم نتوما اللي راكم تشوفوا فينا صغير وشاف. كيما ولفناكم كل حصه يكون معنا شاف صغير نطيبوا لكم اون اونطري ان بلا ان ديسير، نقول لكم كيفاش نطيبوها ونقول لكم واش لازم باش نطيبوها. حبيتوا تعرفوا شكون الشاف تاع اليوم؟ نخليكم تشوفوا هذا البورتري باش تتعرفوا عليه. Bonjour, je m'appelle Wissam Chérifi, j'ai 9 ans, j'habite à Bukhara et j'étudie à Bertouta, dans l'école Les Cadets de la Médita. J'aime la natation et la musique et surtout la cuisine. على بهذه تفادي l'émission في صغير نتلاقاو صغير وشاف. باي باي، à bientôt. ولينا لكم مع الشاف صغير لحلقة اليوم في برنامجكم صغير وشاف اللي هي الشاف وسام. مساء الخير وسام. مساء الخير طاطا إيمان. صافا؟ لاباس. راكي لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. وسام قولي لهم واش راح نطيبوا اليوم؟ اليوم راح نطيبوا كوكا. لي كوكا باش شوفي قولي لهم باش نبداو نديرو بصل طوماطيش وهذا وفرماج. وفرماج. قبل ما نبداو نطيبوا لكم ولا قبل ما تبدا طيب لكم وسام لي كوكا تاعها نغسلوا يدينا. ايا رواحي. سيب سي بون. مسحتي بيان يديك. واش قلنا لهم ديجا راح نطيبوا؟ كوكا. لي كوكا. انا حين ندو اون بات. حنا استعملنا اون بات ابان. شوفي نقسمها، نحط لك تحبي تخدمي من هذه الجهه ولا من هذه الجهه؟ من هذه الجهه. و ان ميم طون قولي لهم واش لازم لنا. واش راكي تشوفي لهنايا؟ شوف بصل، البصل، طوماطيش، فرينه، فرماج ولي زيبيس. وهذوما كاين السانوج، كاين حبه حلاوه. نقول لك واش نديرو. ديري هنا شويه فرينه لهنايا. انتي حلي لاباط باش نخدموا بها لي كوكا تاعنا، وانا نروح نقلي البصل مع الطوماطيش باسكو لا فارسينا راح نديروها اليوم البصل مع الطوماطيش والفرماج بيان سور. تحبي تخدمي بهدايا ولا نمد لك واحد كبير عليه؟ هذا هيا سيي. الا ما تحبش تحلك لاباط زيدي لها شويه فرينه. اونتر طون انايا
نشعل لا بلاك تاعي، نحط شويه زيت. شكون هي وسام؟ واش تقرا؟ واش تحب دير؟ نقرا سنة الثالثة ونحب لا ماتيير فرونسي. تحبي تقراي فرونسي وتقراي كتب؟ نقراهم. باغ اكزومبل واش تقراي؟ القصص والكتاب تاعي. اخر قصه قريتيها واسمها؟ ماكي شافيه عليها؟ نو. ماكي شافيه. ولي يقراو معاك شكون اللي تفهمي بزاف معاهم؟ تفاهم مع مزهورة وفريال وهدى. واش تقولي لهم مسهوره وفريال وهدى؟ شوفيهم Je هنا vous aime beaucoup. Elle vous aime beaucoup وحنا تاني on vous aime beaucoup. الوغ انايا نعاود نفهم لكم واش راني ندير. درت شويه زيت، درت البصل تاعي نخليه يتقلى على نار هادئه باش يل سو كاراميليز، ومن بعد غير يذوب لنا ندير له الملح، ندير له الطوماطيش تاعنا سكرفجناها، وندير له شويه لي زيرف دو بروفونس، ومن بعد نوجدوا لي كوكا تاعنا ونديروا لا فاس نغلقوهم ونوريو لكم كلش دوكا. واللي حطيبهم هي الشيف وسام. اون اتوندون تحلي لي بيان لا بات ياك. انتيا واش تحبي؟ انا واش نحب؟ انا نحب لا ميوزيك، نحب نقرا لي بوام. لا تيلي ما نشوفش بزاف. كاش انت؟ لي شان ما نشوفش بزاف لا تيلي، بصح كي نشوف لي شان تاع ديسانيمي باسكو بنتي تحب تشوفهم دونك نشوفهم معاها، سينو ما نشوفش بزاف لا تيلي. وانتيا واش تحبي تشوفي؟ جام ديسني شانل. ديسني شانل. وشنو هو الديسانيمي اللي تشوفيه بزاف؟ سي با ديسن انيمي، سي ان فيلم. صح. واسمو؟ سوي لونا. واسمو؟ سوي لونا. سوي لونا. ما نعرفوش. حليتي لاباط؟ قدرتي تحليها؟ شويه. حليها زيدي هكا. استنى ندير لك شويه لا فارين. فوالا يفو تولي لنا شويه رقيقه. داكوغ. Tata, combien d'enfants tu as? عندي ان سيل في. Elle est grande ou petite? لا صغيره. وانتي شحال عندك لي فخير اي سور؟ J'ai une sœur et un frère. وتي طونطون بيان معاهم، تلعبي معاهم في الدار؟ Oui, mais mon frère il me frappe. C'est Il me vrai. frappe beaucoup. وكي يضربك كاسكو تو في؟ تبيعي لهم لماماك، تقولي لها ضربني ومن بعد واش دير له؟ او بيكي؟ Mais non, دافع عليه. صح. وانتي شكون يدافع عليك؟ باباك؟ Oui. صح. اذا اوغوزمون هنا باش يدافع عليك. البصل تاعنا راهو يتقلى بوتي تا بوتي. Tata, هكا. نعاونك انا تاني تشويه في لاباط. ندير لك ان بو دو بات نقسم تاعك. ندير لك شويه. شتي كيفاش طارت لنا لا فارين دقيق. فوالا هادي عاودي حليها جو طون بري. هادي نحطها لهنا. سينو واش تحبي ديري؟ احكيلي اليوم جيتي ليميسيون لهنايا باش نطيبو كيف ونجوزو لو طون ونتعرفوا وتقولي لي واش تحبي ديري. باردون قصدك شتي في مال؟ Non. ندير لك بيزو. باردون. ميرسي. Moi j'aime jouer beaucoup à l'extérieur. À la maison. على ميزون ولا برا؟ À la maison. واش تلعبي في الدار؟ Habita. بيتا بعدي فخير اي سور؟ Non, des fois avec ma cousine. سي فري. واش تعنيت؟ باغ اكزومبل شنو هي المواد اللي تحبيهم بزاف في المسيد؟ بزاف. فرونسي وانجلي ونحب ندير سبور. وتعرفي شويه اونجلي؟ باغ اكزومبل واش تعرفي؟ كيفاش نقدروا نقولوا رانا نطيبوا بالانجلي؟ مازال ما عرفتش. مازال ما عرفتيها؟ وي ار كوكينغ. هذا شكون علمك طيبيه؟ تعلمتها الطياب ديجا دوبي توت بوتيت نحب نطيب. كيما انا. ابخي درتها ما باسيون. جامي ما طيب صح. اليوم راكي طيبي. شوفي كيفاش درتهم. حليتيهم كي زيدي حليها بيان نوجدوهم. انا طونطون نشوف.
شاء الله يا ربي كي تكبري تولي شي كيما رجعت راكي على حابة. عساكر بصح. تاع من؟ تاع العساكر. وشنو العساكر؟ تعرفيش العساكر؟ ما نعرفش العساكر. وشنو هما العساكر؟ كيفاش نقولهم لك؟ ما على سي باليش. كوم دي بوليس مي بصح ماشي كيما لا بوليس. تاع العسكري العساكر. حبيتي تولي شيروجيان تاع العساكر. ما كنتش على بالي كاين شيروجيان تاع العساكر. راني تعلمت معاك اليوم حاجه جديده. كملتيها هذه؟ تري بيان. نحطوها هنا. ارواحي ديري لهم هذوما لي زو. معليش حطي هنايا ديري لهم. اون فا لي ديكوري باش تحبيهم لي ديكور بهادوما ولا بهادوما ولا بهادوما كوم تو فو. تحبي كل وحده نديروا لها وحده. سي تو فو ندير لك انا البيض وانتي تولي ديكور ولا تحبي ديري البيض سي كوم تو فو. ديال البيض. داكور ديري البيض. مالا ديري البيض نعاونك انا جو لي ديكور ندير لك كل وحده وحده. فوالا نخليك تكملي ديكوريهم كيما حبيتي. نخليهم لك هنا قدامك. ديري لهم البيض. انا راني شعلت الفوغ 180 درجه راهو سخون. غير يوجدوا. واش طيبتي ديجا شاف كوكا. وسام؟ لي كوكا باش بالبصل والطماطم. والفرماج. غير يوجدوا لي كوكا بالبصل والطماطيش والفرماج. نعاودوا نوليو لكم في لا بارتي الاخرانيه اللي هي لو دريساج. ليميسيون تاعنا لحقت لا فان وعلى بالكم بلي في لا فان نقدموا لكم لو بلا اللي طيباتو الشيف تاع نهار اليوم اللي هي الشيف وسام. درنا وشنو وسام فكرينا؟ درنا لي كوكا بالفرماج والبصل والطماطيش. بلي كوكا بالفرماج والبصل والطماطيش. اي بيان سور جات الام تاع وسام باش تشوف واش طيبت بنتها اليوم. مرحبا بك مدام. مرحبا بك. واش راكي؟ ميرسي الحمد لله. الحمد لله. واش تخمي على الكونسيبت تاع ليميسيون تاعنا؟ يعطيكم الصحة, c'est une très bonne initiative. C'est bien pour les enfants. Ils sont Exactement. bien amusés, elle s'est bien amusée. Surtout C'est هما اللي l'occasion. يطيبوا. Exactement. هما اللي يطيبوا Ah, يخلطوا يديكوفر لا Oui, oui, كويزين. c'est la première fois déjà. اي سورتو يتعلموا ياكلوا الماكله تاع الدار. يعطيك الصحة. بوغ Exactement. ايفيتي الماكله تاع برا باسكو الماكله تاع الدار هي اللي صحيه بزاف. Exactement. دونك وانتي واش تقدري تقولي لنا يا الشيف تاعنا الصغير؟ Je me suis bien amusée et j'aimerais bien revenir une autre fois. تعاودي تجيبيها معنا مدام. وحق ما شاركتي معنا اليوم انا حنمد لك اتيستاسيون بارتيسيباسيون ونقول لك عاودي ولي الوقت اللي تحبي. Merci. والناس اللي راهم يشوفوا فينا نقولوا لهم ما نتوما اللي يحب يشارك يجي يشارك معنا. وإلا حبيتوا تعاودوا تشوفوا كيفاش طيبنا ولا المقادير اللي استعملناهم في لا غوسيت تاع اليوم تسيبوهم على الصفحه تاعنا تاع فيسبوك ولا الانستغرام. ونقول لكم ثاني تبقوا على خير ونتلاقاو في الحصه القادمه ان شاء الله. باي باي. Bye bye. هذا البرنامج قدم لكم من طرف ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام.